اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم اجعلنا من شيعته وأنصاره وخلصائه والذابين عنه والمستشهدين بين يديه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.